هكتب يا أهلي اسمك بالحب مش بالحروف، لأني مهما اتكلمت عنك فده قليل فيك من الوصوف. هسطر بالحب كلامي انت بطل القمة، هكتب شعري وهتغنى انت رمز الهمة. اسمك جوا قلبي والكل الملايين معروف، اسمع صوت الجماهير يلا هتقابل الاهلي وشوف ان احنا ورا الاهلي برغم كل الظروف، وان احنا بحب الاهلي ملينا قلوبنا بالامل ونزعنا منها الخوف، وان حب الاهلي مزين حياتنا وان طريقه للمكسب هو سكتنا، وان احنا ورا الاهلي في كل مكان وروحنا ومنشجع الاهلي قبل ما يكون باللسان بقلوبنا وروحنا، وان بيك يا اهلي فرحت وعرفت طعم الحياة. الاهل حتة من قلبي وروحي دايما معاه، لعبتك منبع الرجال وناشئينك هم الاشبال، وفي النهائي انت الاحتفال والكؤوس اللي طالت جبال. لعمرك عرفت صعب ولا محال، كل اللي قبلك فزع وخاف من رهبتك والكرتك الحلوة شاف، وعرف ان الاهلي فريق كبير وان جمهوره جمهور وفير، وان الاهلي على المكسب بيعارك والكاس العالم برضه بيشارك، لانه الاهلي في اي وقت وفي كل مكان سالك، سواء كان في المباريات الودية او حتى في المشاركات العالمية، واللي ضده هيشوف المهالك. الاهلي الخصم بيعارك والبطولة افريقيا هيحقق والكاس العالم برضه هيشارك بفضل جمهوره المتواعد على كلمة وراك يا اهلي وراك، روحي ودمي فداك. وليه لا والاهلي اعظم نادي في الكون، وليه لا وجماهيره ما تتعدش ولا حتى بكام مليون، وان الاهلي عنده لعيبه عارفه هم مين، وانهم حافظوا على اسمه على مر السنين، لاسم الاهلي عشقوه والعلم الاهلي رفعوه، واني فخور اني اهلاوي وان حد من اللي في الاهلي وصفوه.